لو بتدور على طريقة سهلة وفعالة علشان تعمل فيديوهات أجنبية احترافية وجذابة لقناتك على اليوتيوب أو حسابك على تيك توك أو أي منصة حضرتك بتشتغل عليها على الإنترنت، فأنت في المكان الصح. لأن في الفيديو ده هشرح لك أفضل منصة هتساعدك في تحويل أفكارك لفيديوهات أجنبية مميزة بسهولة وبنقرة واحدة دون تدخل من حضرتك نهائيا. يعني بمجرد انك هتضيف بس فكرة الفيديو اللي حضرتك عايز تنشئه، والموقع هيبدأ في انشاء الفيديو تلقائيا وبكل سهولة وبدون ان تحتاج الى خبرة سابقة في المونتاج او صناعة الفيديوهات. علشان ما اطولش على حضراتكم في المقدمة، يلا بينا نبدأ الشرح. ولكن قبل ما نبدأ، رجاء لو حضرتك استفدت من الفيديو النهاردة ومن الشرح تدعمنا بلايك وشير علشان الفيديو يوصل لغيرك ويستفيد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم يا شباب؟ أنا أخوكم أحمد حمزاوي، ودي قناة نت بروفيت، قناة متخصصة في شروحات مواقع الربح من الإنترنت. علشان كده فضلا وليس أمرا، لو حضرتك لسه أول مرة تشوف القناة يا ريت تشرفنا بالاشتراك وتفعيل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل جديد. طبعا يا شباب أي روابط بنستخدمها في الشرح بتكون موجودة في الديسكريبشن أسفل الفيديو أو في أول تعليق. وقبل ما نضغط على الرابط لا تنسوا الدعاء لإخواننا المجاهدين في كل مكان. بعد ما بتضغط على الرابط بينقلك مباشرة إلى الصفحة الرئيسية للموقع، بتكون بالشكل اللي حضرتك شايفه ده. طبعا عشان تبدأ لازم تكون مسجل الحساب. فأول حاجة هنضغط على ساين اب من هنا، بينقلك على صفحة التسجيل زي ما حضرتك شايف، وهنا المتاح انك تسجل بحساب جوجل فقط. فهنضغط على جوجل وهتختار الحساب اللي حضرتك عايز تسجل بيه، هنضغط على تسجيل، بعد كده بتضغط على كونتينيو. كده حضرتك وصلت للواجهة الرئيسية لحسابك، وكده تقدر تبدأ في استخدام الموقع بكل سهولة. قبل ما نبدأ عايز أقول لحضرتك إن الموقع ده سبب في إن في قنوات كتيرة جدا على اليوتيوب بدأت تحقق أرباح رهيبة بسبب الفيديوهات القصيرة اللي بينشئها الموقع ده. لأن باستخدام الموقع أنت حضرتك مش مطالب بأي حاجة غير إنك بس تحط فكرة الفيديو، والموقع هيقوم بكل حاجة، وكل اللي عليك بعد كده إنك تبدأ تنشر الفيديوهات دي. طبعا تقدر تنشئ فيديوهات بلا حدود يوميا، ولكن طبعا الموقع مش مجاني يا شباب. الموقع عبارة عن خطط مدفوعة زي ما حضرتك هتشوف. لو ضغطنا على باي بريميوم من هنا بتلاقي هنا الخطط زي ما حضرتك شايف. في خطة ب $25 في الشهر، تقدر تدفع من خلال باي بال او من خلال كريدت كارد. دي كل المميزات اللي حضرتك بتحصل عليها في الخطة الاولى اللي هي ثمنها $25. وعلى فكرة في خصم 20% على الاشتراك السنوي. كمان في خصم تاني لو حضرتك استخدمت البرومو كود اللي هسيبه لك في الديسكريبشن اسفل الفيديو او في اول تعليق مع رابط الموقع. حضرتك هتحصل على 15% خصم من خلال البرومو كود اللي موجود في الديسكريبشن. ده غير الخصم اللي حضرتك شايفه 20% على الاشتراك السنوي. فانا يا شباب اشتريت الخطة اللي قدامكم دي $25 في الشهر، وتم خصم حوالي $4 عن طريق البرومو كود، ودفعت بالظبط حوالي $21. ده يا شباب الحساب الرئيسي بتاعي. زي ما حضرتك شايف انا اشتريت الخطة اصغر خطة موجودة اللي هي 1200 كريدت، ثمنها زي ما قلنا $25، وبعد الخصم اصبحت $21، وهنبدأ نشتغل بيها مع بعض زي ما حضراتكم شايفين. ولو حضراتكم ركزتوا هتلاقي ان السعر ده بسيط جدا مقابل الخدمات اللي بيديها لك الموقع. اولا انت ما بتعملش اي مونتاج، ما بتضيفش صوتك في الفيديو، ما بتحطش ترجمة او كول تو اكشن على الفيديو. كل حاجة بيتم انشائها تلقائيا بمجرد ان حضرتك بتضيف الفكرة فقط. فطبعا الموقع مش خسارة فيه. لو حضرتك فاتح مجال على الانترنت مش خسارة ابدا انك تشترك في خطة من الخطط الموجودة على الموقع مقابل انك تستفيد بكل هذه الخدمات تلقائيا بدون تدخل منك. المميز كمان في الموقع يا شباب انه بيدعم اللغة العربية، ودي لأول مرة خلال الشهر دوت، لان الموقع في الشهر اللي فات ما كانش لسه بيدعم اللغة العربية. لكن تمام الآن الموقع بيدعم اللغة العربية زي ما حضرتك شايفينه، وبيدعم كل اللغات اللي حضرتك محتاج انك تشتغل عليها. ولكن طبعا يا شباب احنا هنبدأ دلوقتي بإنشاء فيديو باللغة الإنجليزية، فهنختار انجليش. بعد كده بنضغط على ستاندر من هنا علشان نختار نوع الفيديو. زي ما حضرتك شايف هنا بيقول لك انا هاخد منك 2 كريدت. لو حضرتك لاحظت انا عندي هنا 1200 كريدت، ودول اللي حصلت عليهم من خلال الباقة اللي انا اشتريتها اللي هي ثمنها $25. الفرق هنا ان حضرتك بتخصص مدة الفيديو زي ما انت عايز، زائد ان التعليق الصوتي بيكون مميز. فلو كده هتدفع 2 كريدت لكل ثانية، لكن هنا الثانية الواحدة هتحتاج 1 كريدت فقط، ولكن التعليق الصوتي هيكون قياسي او عادي، زائد ان مدة الفيديو هتكون تلقائية، الموقع هو اللي بيحددها. فعلى سبيل المثال انا هختار البريميوم، وبعد كده هبدأ ان انا احدد
مدة الفيديو لو عايزه 60 ثانية 45 ثانية 30 ثانية. طبعا لو 60 ثانية فهو هياخد مني 120 كريدت من ال 1200 كريدت اللي حضرتك شايفهم دول. على سبيل المثال هنخليها 45 ثانية زي ما حضرتك شايف كده. بعد كده مطلوب منك هنا الصيغة أو النص اللي حضرتك هتضيفه علشان تستخرج من خلاله الفيديو. علشان تحصل على نص احترافي هنروح على شات جي بي تي وهنيجي في محرك البحث ده هنضيف الطلب بتاعنا زي ما حضرتك شايف كده. انا طلبت منه قلت له اكتب نص لانشاء فيديو شورت احترافي يتحدث عن الصراع العربي الاسرائيلي وغزه اليوم. هنضغط على انتر وزي ما حضرتك شايف بيبدا يكتب لي القصه، ولكن طبعا احنا مش هنحتاج كل اللي هو بيكتبه ده. انا هطلب منه بعد كده انه يختصر القصه دي في سطرين ويترجمها باللغه الانجليزيه. زي ما حضرتك شايفين انا كتبت له اختصر هذا النص في سطرين بدون اي عناوين وترجمه للغه الانجليزيه. هنضغط انتر كده. تمام يا شباب، هناخد السكريبت ده وهنرجع على الموقع هنضيف النص في المكان ده. بعد كده بيقول لك اختار السيم، هنضغط على فيو اول من هنا علشان نشوف كل القوالب الموجوده. زي ما حضرتك شايف دي كل القوالب، فطبعا احنا عايزين قالب يكون فيه حيويه، فانا على سبيل المثال في حالتي هختار القالب الاول ده بالنسبه للموضوع المرئي يا شباب. بعد ما اخترنا القالب اللي هنشتغل عليه هنختار بعد كده المود او المزاج، مرتاح او مظلم سعيد جاد. فطبعا بالنسبه للفيديو اللي انا هنشئه هنختار جاد. بعد كده بنفتح السهم الثاني ده وبنختار الاسلوب. هنا بيقول لك رسوم متحركه، فن، رسوم حقيقي، انيميشن، تلوين، فاحنا هنختار حقيقي وبعد كده هنكنسل النافذه دي. بعد ما ظبطنا الاعدادات في الصفحه الاولى دي يا شباب هنضغط على جنريت، هينقلك على الصفحه الثانيه دي علشان تبدا تظبط الاعدادات. هنا بقى اعدادات الفويس اوفر، هنبدا نختار الفويس، هنضغط على فيو اول من هنا. ده كل الفويس اوفر اللي موجود على الموقع يا شباب، هنبدا نختار منهم. فعلشان تسمع اي صوت بتضغط على علامه البلاي. Not what we have, but what we enjoy constitutes our abundance. If one is lucky, a solitary fantasy can totally transform 1 million. The heart has eyes which the brain knows nothing of. The thing always happens that you really believe in. I wandered lonely as a cloud that floated. If one is lucky, a solitary fantasy can totally transform 1 million realities. تمام كده. انا هختار الصوت ده. بعد ما بتختار الصوت هتختار نغمة الصوت زي ما حضرتك شايف، غنيا بالمعلومات، محادثة، عميق، أجش، معبر، متحمس. فممكن في حالتنا احنا نختار متحمس. هننزل تاني هتشوف الفئة العمرية، تقدر تختار السن من هنا، يعني مثلا متوسط العمر، شاب، قديم. ممكن نختار متوسط العمر وبعد كده بتختار اللهجة، أمريكي، لاتيني، أفريقي، أمريكي، بريطاني. هنختار أمريكي. بعد كده هنختار المزاج، غامض، ملهمة، ممكن نختار غامض. واخر حاجه هنضغط على كنسل من هنا كده. تمام، احنا حددنا الشخص ده او التعليق الشخصي. بعد كده بتضغط على التالي وهنا يا شباب بنبدا نختار الخلفيه الموسيقيه. هنضغط على عرض الكل من هنا عشان نسمع كل الخلفيات دي. طبعا كل الاصوات اللي موجوده يا شباب على الموقع حضرتك تقدر تشغل الصوت وتسمعه من هنا مثلا. ده مناسب يا شباب للفيديو اللي انا هعمله. فهختار بعد ما اخترنا الخلفيه الموسيقيه يا شباب بعد كده في ضبط مستوى الموسيقى مع الصوت يا شباب. انا بفضل انك تسيبه على الوضع اللي حضرتك شايفه ده. بتنزل هنا بتلاقي نمط التسميه التوضيحيه، ده بالنسبه للكول تو اكشن او الترجمه اللي موجوده على الفيديو. هنا بيقول لك نمط التسميه التوضيحيه، يعني تقدر تعدل على الخطوط من المكان ده. اول حاجه من هنا بنختار شكل الخط من المكان ده، ومن هنا بتختار موضع التسميه التوضيحيه او الترجمه في المكان. هتتحط هنا مثلا تحت ولا فوق ولا في المنتصف زي ما حضرتك بتختار. وبعد كده بتختار اللون، لون الخط، فهنخليه على اللون اللي هو عليه زي ما هو. بعد ما اخترنا التسميه التوضيحيه بتيجي هنا على تراقب الفيديو، بنقول له عرض الكل. تقدر تضيف اي تراقبات من دي، تراقبات اللي حضرتك شايفها دي، سماء الليل، تفتيح فائق، ضوء الشمس، نمط الشبكه، اي حاجه من دول تقدر تختارها. بعد ما اخترنا التراقب يا شباب هنضغط على التالي. زي ما حضرتك شايف كده هيبدا انشاء الفيديو، والموضوع بيتم في ثواني، مفيش اي تعقيد ولا تاخير لان طبعا انت بتستخدم خطه مدفوعه. كده يا شباب تمام، تم انشاء الفيديو. هنضغط على داونلود فيديو من هنا وهننتظر لما الفيديو يتحمل عندنا. ده يا شباب الفيديو بعد التحميل. زي ما حضرتك شايفين كده هبدا اشغل الفيديو ونشاهد الفيديو مع بعض. Life in Gaza is a tapestry woven with threads of resilience. Despite facing unimaginable challenges, the spirit of its people remains unbroken. A crippling blockade has cast a long shadow for over 15 years. Daily life is a struggle with limited access to clean water, electricity, and medical supplies. Hope endures amidst the ruins. Organizations like Name of NGO 1 and Name of NGO 2 provide vital aid, tirelessly working to rebuild lives and communities. Hardship does not define us. We discover strength within our community, our families,
and the joyous laughter of our children. The human spirit's resilience is powerful, and the people of Gaza exemplify this. Their stories, filled with resilience and strength amidst adversity, deserve to be heard. طبعا يا شباب طريقة احترافية جدا وسهلة جدا تقدر حضرتك تستخدمها بكل سهولة. كمان تقدر تغير نفس الفيديو للغة تانية في نفس التوقيت، يعني تقدر تخلي الفيديو ده يتحدث بأكتر من لغة، مش شرط لغة واحدة. ودلوقتي يا شباب تعالوا نقوم بإنشاء فيديو تاني، ولكن الفيديو ده هيكون فيديو كرتون. هنا أنا طلبت منه القط ماكس يطارد الفأر جيري في منزل الطفلة كيتي، ويتسابقان حول الأساس ويختبئ جيري ببراعة. في النهاية تقدم كيتي وجبة لذيذة وينتهي اليوم بسلام. أنا اخترت إن الفيديو ده هيكون باللغة العربية، وبعد كده هنختار زي ما اخترنا في الفيديو الأولاني بريميوم، وهنخلي الفيديو 45 ثانية زي ما حضراتكم شايفين. بعد كده هننزل نختار السيم، طبعا السيم ده مناسب، هختار السيم دوت وهقول له جنريت. بعد كده يا شباب هنختار الفويس اوفر، طبعا نضغط على فيو اول علشان نختار من هنا صوت الراوي. ممكن المرة دي نختار مثلا سيدة. مع كلاود ماشين ليرنينج سوف تتمكن تطبيقاتك من معالجة وفهم الصور والنصوص وغيره. يعني ممكن نقول مناسب علشان بس ما اطولش على حضراتكم. حضرتك تقدر تختار من هنا كل الاعدادات اللي انت عايزها زي ما اخترنا في الفيديو الاول. ممكن نختار الصوت ده وبعد كده هنكنسل هنا، هننزل لتحت زي ما حضراتكم شايفين كده بيبدأ ينشئ السكريبت، وكل نص بيبقى جنبه الصورة خاصة بيه. لو حضرتك عايز تعدل على الصورة دي او على الالوان ممكن تضغط على الصورة من هنا وتبدأ التعديل عليها. لو الموضوع تمام هنضغط على نيكست. بعد كده هنبدأ نختار موسيقى الخلفية او الباك جراوند ميوزك، طبعا نضغط على فيو اول ممكن نسمع. بعد ما اخترنا الخلفيه الموسيقيه يا شباب بننزل نختار نمط التسميه التوضيحيه. اول حاجه بتختار نوع الخط، وبعد كده بتختار مكان الخط من هنا، وبعد كده بتختار اللون الخاص بالخط. بعد كده بنختار التراقب، ممكن نضغط على عرض الكل من هنا ونبدا نختار من التراقبات اللي موجوده على الموقع. ممكن تختار هنا الكتروني، الملهمه، متفائل، زي ما حضرتك عايز. كتبنا متفائل وبعد كده هنضغط على نيكست، وكده هيبدأ في إنشاء الفيديو. هننتظر زي ما حضرتك شايف هنا من 2 ل 5 دقايق على تصدير الفيديو. كده تمام يا شباب، تم الانتهاء من إنتاج الفيديو. ممكن حضرتك تضغط على صورة البروفايل بتاعك هنا وتضغط على يور فيديو، بتلاقي الفيديو آخر فيديو زي ما حضرتك شايف موجود أهو. هنضغط على داونلود بتفتح لك صفحة الفيديو. جيري يركض بسرعة البرق وتوم يطارده في أرجاء المنزل. الأثاث يتطير والستائر تتمزق والصور المعلقة على الحائط تسقط. توم يطارد جيري داخل بيانو، المفاتيح تضغط عشوائيا وتصدر موسيقى صاخبة مضحكة. جيري يقفز من البيانو في اللحظة الأخيرة قبل أن يغلق توم غطاءه بقوة. المطاردة تستمر في كده يا شباب تقدر تحمل الفيديو. لو ضغطت على العلامة دي هتضغط على داونلود من هنا. طبعا يا شباب موضوع احترافي جدا وفوق الخيال. لو رجعت على الموقع وضغطت على صورة البروفايل بتاعك من هنا وضغطت على يور فيديو بيفتح لك الصفحة دي بيكون فيها كل الفيديوهات بتاعت حضرتك. بتضغط على داونلود من هنا بتحمل الفيديو بكل سهولة. وزي ما حضراتكم شايفين اتخصم مني قيمة فيديوهين عملتهم الآن، وده كان بالنسبة لإنشاء الفيديوهات. وهنا حضرتك تقدر تنشئ فيديوهات بالجملة. دي هنا إنشاء الأتمتة، تقدر هنا تنشئ فيديوهات بالجملة. حضرتك بتضيف برضو فكرة الفيديو، لغة الفيديو بتختارها، وبتختار قد ايه انت عايز فيديوهات كل اسبوع او كل يوم، مرتين في اليوم او كل يوم او كل اسبوع مرتين في الاسبوع زي ما حضرتك عايز. وبتبدأ الخطوات معاه وبتنشئ أتمتة تلقائية بتنشئ لك فيديوهات كل اسبوع او كل يوم حسب اختيارك. طبعا الموقع رائع جدا يا شباب، وحضراتكم شفتوا النتيجة، نتيجة فوق الاحترافية. بالنسبة للخطط زي ما حضرتك شايف كده بتبدأ من $25، $49، $79، وطبعا في خصم 20% على الاشتراك السنوي، ده غير الخصم اللي هتحصل عليه لو استخدمت البرومو كود اللي موجود في الديسكريبشن اسفل الفيديو. وبكده يا شباب نكون وصلنا لنهاية شرح النهارده. يا ريت لو عجبك الموضوع ما تنساش تدعمنا بلايك للفيديو وتشرفنا بالاشتراك في القناة. ولو في أي مشكلة واجهتك أنا هنتظر حضرتك في التعليقات وهرد عليك فورا. شكرا لكم، وكان معكم أخوكم أحمد حمزاوي من قناة نت بروفيت.